قالوا لي كديري المجامر بصح. دابا بغيتيني نخسرك الهضره. انا غير هادشي اللي قالوا لي. حيت سولتني على عمري قالوا لي ردي البال. سولتك على عمرك عادي حبيبه ديالي، normal. عندك مستوى اختي؟ الناس لعبوا وسالاو. دابا انت كتاكلي الشوكولا؟ Non، كناكل الشيبس. ما خايفاش تغلاضي؟ كنديرو sport، كناكلو من هنا وكنحيدوه من هنا. ولكن ال sport ما غينفعكش، زعما ال sport خاصو الريجيم. على حساب، ça dépend. الا كنتي دايره ريجيم وسط السيمانه كتاخدي chips une seule fois par semaine، c'est pas grave. ولكن انت كتاكلي تشيبس والنوتيلا كل نهار. كل نهار. الله يبارك. الهضره. الصباح، والناس ديال الرياضه ما كياكلوش حتى الصباح حبيبه. الناس ديال الرياضه كيحبسوا الماكله مع 7 ديال العشيه. سميني سميني شيبس يلا شريتها اليوم ما كانتش عندي، هذه غير كذبتيها. وانا حره في راسي، نغلط نضعف ماشي مشكل، مو عندي la taille. يعني حالتك صعيبه شويه لا؟ ما تكون صعب من حالتك. كتعرفي تمصي صبعك مزيان. Bien sûr. سكسي. انت تبقى انت، تبقى انت، حنا ماشي رجال. Oh là là، cute يا اختي انت. ولكن شوف هذيك الشوفات ديال الجنون يقدروا يطيحوا على الجنون، ما عندكش دوك الشوفات السكسي هكا وداك الشيء. Non. انا خاصني نطيح غير الناس، ما عنديش ما ندير بلا. شوفاتك خايبين. ماشي مشكل، انت وانت غتشوفيني خايبه وغتشوفي شوفاتي خايبين، خلي الرجال هما اللي يحكموا، هما اللي يقدروا يشوفوني بنظره اخرى. المراه bien sûr كتشوف المراه خايبه، عمر شي مراه كتشوف. عمرك حاولتي تبدلي الطريقه ديال الشكل ديال العينين ديالك؟ Non، عاجبيني. والله عينك خايبين. انا عاجبيني. مشعكين بزاف بحال الجنون، ما عرفتش داكشي bizarre. انا عاجبيني. انا كنعيش لراسي، ما كنعيش للبشر. الا انت كنتي كتقادي باش البشر يشوفك زوينه، انا كنتقاد باش نشوف راسي انا زوينه. كيلو سانيتا. واش تعطي فيا؟ انا ماشي drapeau ديال الالوان، انا كنبغي الرجال. ويلي، الا نتزعط فيك حتى الرجاله ما يتزعطوش بقى يتزعطوا فيك. انا كنبغي الرجال، ما كنبغيش العيالات، سمحي لي. ولا الرجال يبغيوك بعدا باش تبغيهم، حتى يبغيوك الرجال هما عاد باش تبغيهم. هادشي بيني وبين راسي، واش يبغيوني الرجال ولا ما يبغونيش الرجال. اول عندي ابو زعطوط. تعرفي ابو زعطوط؟ كنعرف ابو ززطوط، كنعرف ابو حزوق، هذوك هما اللي كنعرف. ابو زعطوط سير عطيها شويه تاع la glace. هي ابو زعطوط عطيني كثر، غير دير سوق راسك. ها هو جا عندك يعطيك la glace. الله يجعلو قصدي كيميتا ان شاء الله داك la glace اللي كتعطي. بارد. Oh là là. ممسوخه يا اختي. بارد. Cute. Putain يا اختي، patronne patronne من درجة محترفة، والله من درجة ضابط محترف. بازك. علاش انت ما عمرك درتي لاباني؟ فين في قزيبتك؟ لا اختي كندير الرجال، سمحي لي. لا زعما ما عمر، صافي خليني ساكته. ما عمرو دار لك لاباني؟ تكون في قزيبتك. لا ما كنديرو حنا تولاتي، سمحي لي. Non ماشي لاباني، يعني ما تعرفيش هادشي. لا ما كنفهمش في داك ال niveau، vraiment تفهمي فيه غير انت. انا غير بنت الشعب، انا غير داخله سوق راسي. يا بنت الشعب الله glace في تربتك عجابه، ما جابت حتى شي حاجه. بنت الشعب كتكون داخله سوق راسك، تكون ما فاهماش في داكشي. انت داخله سوق راسك. انت دابا قلتي انا سكسي وانا انا ما قلتش سكسي، انا بقى لي شيبس في صبعي، مصيت صبعي. لا لا. انا زكريا، انا دابا كانت كدير لكم. انا بقى لي شيبس في صبعي، مصيت صبعي، لصقات فيا، لصقاتني. قالت لك لا انت يا حبيبتي كتعرفي تمصي. ما تبقاوش تقولوا بنت الناس، ما تبقاوش تقولوا بنت الناس. المص عيب بنات، هاد الحركات فينا. عيب عيب المص، ما تمصي ما تمصي ما تمصي، عيب عيب المص. انا العيب كنشوفو قدامي لابس الصفر كامل. كنشوف قدامي العيب شخصيا. ما تمصي حشومه. ما يفارق يا حبيبتي، ما يفارق. هادي راه patronne هي في فرنسا هادي تاعي. بزاف عليك، انا داخله سوق راسي، انا بنت الناس. لا، سوق راسك داخله، سوق راسك داخله، برافو، هادي كنحييك عليها. ولكن بنت الناس ما تخافش، تولي بنت الناس، الله يخلي لك والديك ولا يخلي لك كذا، ولكن شويه. زيدي قولي، هضري. شوية دايزه من الجنب، فهمتي؟ ماشي تقولي بنت الناس ولا لا بنت لا، انا الناس. كنمشي في عرفتي شكون هي السكانيس، يعني بنت ما عنديش. الناس؟ ولا عرفتي شكون هي بنت الناس؟ اجي نقول لك شكون هي بنت الناس. ما هي بنت الناس؟ OK. لا، هضري. بنت الناس هي اللي جالسة في دارهم دابا كتقرا، عايشه وسط والديها، ولا تخرجت محاميه ولا طبيبه ولا استاذه، ولا هادو هما بنات الناس. اما وحده جالسة في التيك توك حتى 6 الصباح، حتى 8 الصباح، هادي ماشي بنت الناس. désolée، سمحي لي، بنت الناس كتنعس، كتكون محقه المكانة ديالها وكتنعس مع 9 تاع العشيه، كتعشى مع عائلتها ومع باباها، وكتبوس باباها وكتقول ليه buonanotte، وكتبوس ماماها كتقول لها buonanotte وكتنعس. ما كايناش بنت الناس كتبقى حتى 6 الصباح. اللي كتبقى حتى 6 الصباح تقدر دير اي حاجة وتقدر تمشي لاي بلاصة وتبقى حتى 6 الصباح، يعني هذه حيديها من راسك. OK، حنا تيك توك كنبقاو هذا، قولي ما تبقايش تقولي بنت الناس، هادو راه هما بنات الناس، راه بنات الناس في شكل اخر. نقدر نجاوب؟ واصلا هاد الكلمة ما تضركش، عرفتي علاش؟ حقاش اصلا الرجالة ما بقاوش تيبغيو بنات الناس، تيبغيو زعما بحالك وبحالي، فهمتي؟ هاد الناس اللي في التيك توك. لا لا لا، ما تجمعينيش، نخليك انت، ما عطيتنيش فرصة نجاوب. خليني نكمل الهضره. ما عطيتنيش فرصة نجاوب. الراجل اصلا غيدي وحده محترفه بحالك، يعني بحالك. لا اختي، انا ما يعني ما غاديش انا غيعمر هذا. غندير لك mute، désolée bébé. Alors الراجل اصلا غادي يدي وحده محترفه بحالك، حقاش اصلا ولا كيعجبهم الاحتراف، يعني كيعجبهم هادشي ديال، لان الطبيبة ومحاميه ما تقدرش دير، فهمتي؟ الطبيبة ومحاميه كتشد ستيلو بحال هكا، فهمتوا؟ كتكون انسانه طبيعية حتى في الجسد ديالها. واش انت دابا واحد غيتزوج بك تاع الله، غيتزوج بك وغيجلسك حدا مو وحدا باه وتسالي الطاجين وتهزي صبعك وديري هادي. دابا انت بنت الناس، دابا انت بنت الناس، دابا نهضروا بالواقع اختي. واش دابا انت تسالي الطاجين وتشدي صبعك وتلحسيه بحال هكا؟ راه يقدر الحاج تعجبيه ويدور بك. يلا هضري، انا نعطيك فرصة تهضري. هذه عقلية الجهلاء، هما اللي كيقول لك بنت دارهم هي اللي كتقرا. خليني نكمل، انا ما قطعتكش. هي اللي كيقول لك بنت دارهم اللي لا، حنا هضرنا على الصباح، حنا هضرنا على الصباح، هضرنا على المحاميه وهضرنا على كتبقى حتى 6 الصباح. خلينا نهضر. هذه عقلية الجهلاء بحالك، كيشوفوها بهاد النظرة هذه، بنت دارهم هي اللي ما كتبقاش فايقه حتى 6 الصباح et cetera. حنا نقدروا نقولوا كاينين البنات مساكن كياخذوا الدواء باش ينعسوا، ما كيجيوش الناس، كيبقاو فايقين حتى 6 الصباح، ما كتلقى ما دير، كطلع تونس. علاش؟ اشنو السبب اللي خلاك تدخلي تدخلي في هادشي باش تاخذي الدواء؟ شنو السبب؟ شوفي شوفي شوفي، عافاك عافاك، عندي ملاحظه، عندي ملاحظه، عندي ملاحظه. ما قطعتكش، وخليني نكمل هضرتي. لا لا لا، عندي ملاحظه، خصني نهضر. لا خصني نهضر، ما خلينيش خاطري والله تنهضر. لا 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 لا، désolée، سمحي لي خصني نهضر. لا سمحي، اشنو السبب اللي خلاك تبقاي فايقه حتى الصباح وتشربي الدواء وتمرضي؟ السبب انا ما مريضاش وما كنشربش الدواء. من هو هذا الانسان اللي دخلك؟ واش انت متزوجة مطلقه؟ هل انت متزوجة؟ هل هذا زوجك؟ هل هذا حبيبك؟ هل هذا زلالك؟ يلا جاوبي. هذه اسئلة شخصية لا تخصك، هذه حياتي الشخصية لا تخصك ولا دخل لك فيها. اسمحي لي scusa، عندي اعتراض. لا لا، انت اللي scusa، ما غاديش نبقى نجاوبك لانك ما تخلينيش نهضر. انا غنجاوب الناس اللي عندي في ال live هنا. شوفوا، بالنسبة للبنت اللي ماشي بنت دارهم، هي اللي دابا راه في البيران كتسكر، هي اللي جالسة حاطه حدا الطاسه وضاربه جوان وكارو. لا لا لا، هادو بلاتي، خليني سكتين نجاوبك، سكتين نجاوبك. هادو كنسميو عليهم تنقولوا الله يحسن العوان، هادو قحاب، هادو ماشي بنات، هادو خارجين لها direct، هادو قحاب، هادوك قحاب، هادوك اللي كيجلسوا في local وفي الديسكو وتتسكر دابا وشاده Victime، هادي سميتها قحبه، ماشي سميتها بنت الناس. Non، كاينين بنات الناس وكاينين القحاب وكاينين المحترفات في السوشيال ميديا، يعني ما تقارنيش، كاينين ثلاثة ديال المراحل. دابا القحبه راه اختارت المرحلة الاولى، فهمتي؟ هذيك دات المرتبة الاولى كاع، هذيك صافي مشات ليها الاخر، هذيك شدات الطريق الاخرى، فهمتي كيفاش؟ Donc انا ما كنشوف السيدة اللي كتبات سهره في تيك توك 3 الصباح ماشي بنت دارهم، على حسب السيدة كيفاش دايرة. مثلا بحال كيميتا الا كتبات النهار الليل كامل وهي تهضر لكم في المواضيع الاباحية والمصان والبزاز الباينين، oui تقدر هذه تكون ماشي بنت دارهم. الا واحد الانسانة جالسة محترمه داخله سوق راسها كتهضر في مواضيع عادية جدا، هذا ما يفرق، ما كتعنيش انها ماشي بنت دارهم. فكيميتا كتبغي تغمق على العقول الضعيفة. وتعطيهم نظره ان كاع بنات الناس اللي كيباتوا ساهرين حتى الصباح راهم بنات الزنقة ماشي بنات الناس. هذه نظرية كيميتا لانها ما قارياش، لان عقليتها بقزيبتها. دابا من هادشي كامل كتشوف الحياة بقزيبتها. هي بغات حنا لا، حنا بنات الناس كنشوفوا. خاصكم تعرفوا بلي هادشي كامل اللي قالت هي بغات تلخص لكم بلي هي بنت الناس. واش هاد الانسانة كتبان لكم بنت الناس؟ واش كاينه بنت الناس كتبات سهرانة في التيك توك حتى الصباح؟ واش كاينه بنت الناس كتصاحب؟ واش كاينه بنت الناس كتحوى بدون عقد نكاح؟ واش كاينه بنت الناس كتخرج؟ واش كاينه بنت الناس كدير هادشي كامل؟ جاوبوني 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 جاوبوني. واش هادي قالت لك اختي عادي تصاحب وحياتها الشخصية وهذا، ولكن راها بنت الناس. من اين لك بنت الناس؟ صافي تتقبتي ما بقيتيش بنت الناس، سالينا من الاخر. نهار كتقبي كتبقيش بنت الناس، صافي. مستوى. فهمتي حبيبه ديالي؟ انت دون مستوى، ما كنتش كنسمعك، انا كداوي مع ناسي انت داوي مع ناسك. انا كدير لك mute. قلت لك حبيبه ديالي، صافي حبيبه ديالي ما غاديش تعلي ما غتعليش كلمتك فوق كلمتي. هضرتي بزاف حتى انا نهضر. علاش انا كنت كتهضر؟ لا لا لا، هضرتي حتى انا نهضر. لا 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 لا، سمحي لي ما غاديش تعلي كلمتك فوق كلمتي. No no baby، no no no، désolée. نهضروا بجوج. دابا انت بغات توصلي كتهضري انا نهضر. قلتي لهم لا كيميتا كتزرب عليكم على العقول التائهه ولا ما عرفت كيفاش تقولي. لا العقول ضعيفة، العقول اللي ما كيخرجوش من المحيط ديالهم، العقول اللي ما واعيينش. يعني الناس اللي باقيين صغار، البنات ديال 17 عام، 15 عام، 18 عام، البنات مساكن اللي باهم حاضرهم بزاف، ما كيخليهمش يشوفوا المجتمع، ما كيخليهمش يفهموا الدنيا، اللي سادين عليهم بزاف. هادوك هما اللي كيتيقوا لانهم ما شافوش ما عاشوش. هادوك automatiquement غادي يتيقوا ان عندك الصح، لانه ما عاشوش ما جالوش، ما تعرفوش على ناس اخرين، ما تعرفوش على عقليات اخرين. هادوك وي غيتيقوك لانهم ناس غير واعيين. اما الناس اللي واعيين bien sûr غادي يفهموا انا هضرتك مخوره، غيعرفوا باللي انت الناس اللي كيتماشاو معاك في الصف ديالك الناس اللي ضعافين ما عندهمش شخصية، كتزربي عليهم. اصلا انت ما عندكش شخصية وكتبغي تخرجي عينيك وديري راسك عندك شخصية وكتزربي على دوك الناس اللي ما عندهمش شخصية، فهمتيني؟ كتجري في طريقك غير دوك الناس اللي مساكن ما قارينش. اما قلت لك انسان قاري واعي راه كيميز كيشوف. الانسان القاري الواعي كيميز كيشوف كيعرف بنت دارهم من ماشي بنت دارهم. واش دابا سمعت لك؟ فهمتيني؟ pas forcément وحده فايقه حتى الصباح راه شيخه. دابا انت هاد العقلية كاملة اللي هضرتي، اسكت عليا زكريا، هاد الهضرة كاملة اللي هضرتي باش توصلي لينا باللي انت راكي بنت الناس، وانا غادي نقول لك كلمة وحده، هو انك انت ماشي بنت الناس، لان اللي متقوبه ماشي بنت الناس، واللي تتصاحب اللي انا متقوبه عندك عليا دليل وبدون عقد النكاح ماشي بنت الناس، عندك عليا دليل سهرانة في التيك توك وعندها داعمين يا حبيبي وروحي وبعد قلبي ماشي بنت الناس. عندك عليا دليل علينا ما تبقايش تشوهي. عندك عليا دليل، انا نحب الدليل. عندك عليا دليل، عاشه بنت الناس. عندك عليا دليل، بنت الناس. عندك عليا دليل، بنت الناس. كيميتا عندك عليا دليل، ما تبقايش تشوهي سمعه بنات الناس. عندك عليا دليل؟ لا انا كنهضر بالادلة، انا ما كنهضرش باللسان، انا كنهضر بالادلة. واش عندك عليا دليل؟ ما تبقايش تشوهي سمعتها please عافاك. واش عندك عليا دليل؟ سؤال بسيط. ديها في كرك، ما محتاجاش الدليل، انا ماشي في المحكمة هنا. واش عندك عليا دليل؟ donc انت باش عرفتيني انا متقوبه، باش عرفتي هضرتك عليا صحيحه، باش عرفتيني هادشي اللي قلتي. كان عندك صاحبك، مالا صاحبك اش كان تيدير لك؟ كان تيحويك من ودنك ولا راه كان تيرقد معاك؟ oui سمحي لي اختي، سمحي لي، ما كنت تقول انا عمرني طلعت وقلت صاحبي، ما انا عمرني طلعت وقلت شريتي صاحبي، ما عمرني انا اعترفت بشي واحد صاحبي. انا ما فهمتش فين انا اعترفت بشي واحد صاحبي. يعني انت كتلصق لي واحد التهمة اللي ما عندها حتى شي محل من الاعراب. كان عندها صاحبه وقالت اختي بنت الناس. انت كتلصق لي واحد التهمة اللي ما عندها حتى شي محل من الاعراب. انا ما عنديش صاحبي. خلينا دابا غتمشي لنا الموضوع كيفاش عرفتي صاحبي حواني. علاش اختي؟ قولي لنا صاحبك اش كان تيدير لك. ايوا لما كنتي تعطيه القدام كنتي كتعطيه لا، هادشي اللي باين. كيجيو يعزوني، كيجيو يدعموني. الا دخلتي الكالغي ديالي ما تلقايش عندي الريفي بوحدو داعمني. دخلي الكالغي ديالي 7 ديال الداعمين داعميني. انا ما عنديش داعم واحد الزلال ديالي، ما عنديش زلال واحد كيدعم، ما كنلقاش الكالغي معمر ليا داعم واحد. الكالغي فيه داعمين مختلفين. هذا وتبعتوني في داعم، تبعتوني في صاحب، تبعتوني في كلشي. انا دابا بوحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. مشى الداعي، مشى الصاحب، مشى كلشي. انا دابا ساليت كلشي، كلشي حطيته في حالو. الريفي صيفطو بحالو، اسماعيل تا هو صيفطو بحالو. دابا انا بقيت معكم بوحدي. انا هنا هون هون يا baby هون.